المهم اخوتي، السلام عليكم يا جميع. اليوم حنا جينا لواحد الكوري ديال عمي جاي في عين السمن. انا جاي. المهم اخوتي، حنا دابا راه جينا الكوري عند عمي، عنده الكوري في عين السمن اخوتي، واحد الكوري واعر تبارك الله ما شاء الله. وغادي نوريكم اخوتي واحد البقيرات اللي زينين واعرين. زيدوا زيد. شوف اخوتي تبارك الله، المليح المليح وكاع وراه. زيد اصح اخوتي، ما تيقوش فيها، راه نطيحو في الكيك. ها هي اخوتي، راه تنطح. زيد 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 زيد. هنا. شوف اخوتي قداش تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. خوتي راه من ينطح، الله لا ينطح. زيد زيد خوتي، مرحبا بك. وهنايا الاخوان طلعنا لواحد البلاصه، واحد الدار فوق واحد الجبل واعر الاخوان تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الاجواء كيفاش دايرة واعرة اخوتي. شوفوا شوفوا، انت فتح لي العوينات ديالك. شوفوا اخوتي الدنيا كيفاش دايرة تبارك الله تبارك الله ما شاء الله، داكشي واعر اخوان. شوفوا تبارك الله. ايه هي الناس الشمال. ايه شوف اخوتي الشماليين كيفاش دايرين، هادو جبال الحر تبارك الله الاخوان ما شاء الله. هادو ما جبال الحر الاخوان، فهمت؟ تبارك الله ما شاء الله الاخوان. تحياتي الناس ديال الشمال وتحياتي الناس ديال عين سمن، تحياتي لكم. واحد التحية خاصة لسلمان بخات، تحياتي للعائلة ديال بخات، تحياتي للسواهله العساره، تحياتي لكم الاخوان، تحياتي للبريطل، تحياتي لكم الاخوان، وتحياتي الناس ديال مراكش والناس ديال الحسيمه والناس ديال اكادير الاخوان، وتحياتي لكم بزاف كازاوا وجاده، تحياتي لكم الاخوان. تحية للجبالة، الجبالة البريد وفي خاطر ناس طنجة والتطوان وناس الناس bien sûr، ناس الشمال المغاربة والعالم en général. زين جبالة ايما وشحال نبغي، زين شمالي يا حبابي ونموت عليه، نوضي خطبي لي.